نحكيو على كونه عيد العمال ويكون في شتاء عالمية ونهار كبير للنقابيين. لكن أنا اليوم باش نخالف العادة شوي وباش نحكي على عيد البطال. كيفاش يعيش البطال عيد الشغل؟ يفرح ولا يحزن؟ يحسوا نهار في شتاء ولا كيغيروا من الأيامات؟ والبطالة أنواع سيدي خويا. ثم البطال بشهادته قاعد بطال حتى لين يسلكها في مناظرة من المناظرات اللي كثرت لها بصراحة بالشفافية. وثم بطال بشهادته تكيها على جنب ويسلك فيها بخدمة شدان يد باش ينطر مصروفه، عامل بالمثل اللي يقول شاقي ولا مرتاح. وثم البطال من غير شهادة ويلوج على خدمة وعنده صنعة والصنعة ذهب. 618 ألف بطال في تونس ومنهم 240 ألف بشهيدهم. بالله شكون باش يخدمهم؟ كانك على الدولة صعيب ياسر باش تخدمهم الكل، ولازم زاد طالب الشغل يفهم هذا مليح وما يبداش يعمل على شهرية الحاكم ومسمار في حيط وبربي يقدش منه هالحيط. الحكاية كل حكاية عقلية، مش نلعب ولا نحرب. وبحجة المطالبة بالتشغيل نسكروا الكياس ونعطلوا الانتاج وخسائر كل يوم بالمليارات. تو مثلا مثال نشوفوا وزارة التشغيل ماشي مقصرة بصراحة، عاملة مجهودها في توفير الشغل. قل لي كيفاش باي عاملة سياسة لا تاذيني ولا ناذيك واصنع جوك وحدك. برنامج فرصتي والتشجيع على بعث المشاريع الصغرى والمتوسطة فكرة باهية وحل من بين الحلول، لكن على أرض الواقع حاجة أخرى. بربي من البطالة ترميه ديريكت في نهار وليلة في مشروع غاطس فيه وحده ويتبلع في قرض ولو حتى بتسهيلات، لكن يبقى ديما قرض. المهم عندهم ما عادش يطلب شهرية الحاكم ومسمار الحيط. برنامج فرصتي لازم تكون فرصة بالحق وبالفم والملاء، مش مجرد شعارات بروباغندا. ومن شيرة أخرى ماذا بينا وخيالنا طالبي الشغل يتحركوا زاد شوية يجتهدوا ويكونوا إيجابيين مع كل برنامج وطني وجاد. وزيد ثم نوعية أخرى من البطال، هو البطال المترسم واللي شبع بطالة وراضي ببطالته وعجبته الحكاية. كنت تسأله شنو تخدم قل لك تيهاني ندبر في راسي. تبربي شنو هالراس اللي يدبر فيه؟ ونجيكم من الأخر، العمل قيمة إنسانية ثابتة يلزمنا نزيدوا نشمروا على ذراعنا ونحبوا خدمتنا ونبدعوا فيها مهما كانت الخدمة والاختصاص، ويزينا من التكركير ونفيقوا ضميرنا اللي قاعد يضرب في النوم توا سنين. والبطال نقول له ما يدوم حال ومرحلة وتتعدى وتحرك وسعة وما تستناش خدمة تجيك. وكما يقول المثل اخدم حتى تكل ولا تحط روحك للذل. خدمة نظيفة. خدمة نظيفة. هشام درويش يعطيك الصحة. باش نرجعوا توا